بقينا راحنا كنستعنوا بسيستم d'équation غير هو كنديروه في مخنا بالزربة، ملي كتكون une base canonique normal باش ندوزو لbase canonique لهنا، ولكن هنا لا، هنا غنضربو x fois u1 زائد y fois u2 زائد z fois u3 مثلًا، خاصها تخرج لينا كتساوي e1 باش نجبدو x و y و z واخا؟ ونفس الحاجة pour e2 نفس الحاجة pour e3. هادي غير باش نحسبو سميتها la matrice de passage inverse. Et donc, si bêta ou phi et c trois bases de E, on a la relation de Chasles. يعني كنديرو une relation de Chasles بالضرب، يعني حنا ديجا معرفين relation de Chasles كنديرو بالجمع، كنديرو A B زائد BC هذا في قطعة ولا شي حاجة ولا في مستقيم ولا معرفت شنو داك الشي، كنقولو égal à AC ياكو. دونك هنا la relation de Chasles كنديروها في الضرب في les matrices de passage. Donc la matrice de passage ما بين B و C هي la matrice de passage ما بين B و phi fois la matrice de passage ما بين phi و C. Donc هذه la relation de Chasles اللي كاينة هنا. Proposition 10 soit BE l'ensemble des bases. واه أشرف سول على ماتريس إيدونتيتي. فين كاين ماتريس إيدونتيتي هادي؟ قلنا أشرف la matrice إيدونتيتي هي la matrice de passage. هادشي اللي قلنا، la matrice ديال l'identité هي la matrice ديال الباساج صافي. La matrice هي la matrice de passage est exactement la matrice d'identité par rapport aux bases عاوتاني في وبيتا par rapport هادوك les bases اللي عطينا، لحقاش une matrice d'identité كيقيس identité يعني شنو هي؟ c'est une fonction مثلا pour la fonction d'identité ديالها شنو هي x ياك. دونك باش نحسبوا la matrice ديال هاد x ديال la fonction واخا la matrice ديال la fonction identité كي غنديرو غنحسبوا les images، غنحسبوا اف ديال لا باز الاولى وخصنا نكتبوهم اون فونكسيون ديال لا باز الثانيه. راه هي ماتريس ايدونتيتي دونك لي زيماج راه فحال كنخدموا بلا ماتريس دو باساج، حنا راه فحال كنقلبوا على لا باز كيفاش نقدروا نكتبوا لا باز الثانيه اون فونكسيون ديال الاولى، حقاش ماتريس ايدونتيتي راه ما غتبدل والو. هادشي اللي فيها. لا ما درناش مثال، يمكن ما درناش مثال لا. دونك فين كنا؟ كنا في هاد لا بروبوزيسيون هادي صافي بان لا غولاسيون دو شال قلت لكم كتكون في لا ماتريس دو باساج ولكن بيناتهم الضرب ما تنساوش ماشي تقولوا لي جام. دونك سوا بي او لونسومبل دو او et bêta une base de E. Donc bêta appartenant à BE. BE هو l'ensemble الكبير des bases. Alors on a une bijection. Donc من BE نسيت هادي شنو كانت هادي هاد الجي ديال l'ensemble. Les matrices inverses واقيلا l'ensemble des groupes les matrices inverses. لا GL ماشي داك les matrices inverses هما اللي اصلا بيجكتيف وعاد كتساوي اف. اصلا بيجكتيف راه انفيرس هما انفيرس داكشي هذيك بيجكتيف راه انفيرسيبل. دونك هادي سي اون هاد لابليكاسيون سي اون بيجكسيون يعني صافي بيجكتيف عادي. دونك l'ensemble des bases ديال un ensemble associé يعني associé يعني غدا يعني هذا هو l'ensemble de départ هو l'ensemble des bases l'ensemble d'arrivée هو le groupe l'ensemble ديال les matrices inverses les applications linéaires inverses عاوتاني il associé à chaque fille la matrice de passage. وين هذا شي معناها كبير
هما هنا كيبينوا l'injectivité وكيبينوا la surjectivité باش يقول لك زعما راها bijective. Donc si phi prime appartenait à l'ensemble de base de E, alors داك la matrice de passage من B égale la matrice de من B phi prime d'après la relation de Chasles. Donc la matrice de passage bêta بسمحوا لي. معرفتش علاش داروا هاد ليغاليتي هادي، والله ما عرفت الصراحة. ليغاليتي هادي ما عرفتش علاش داروها، ولكن هنا يعني باينة علاش هنا زعما هنا دابخي لا غولاسيون دو شال سي نورمال، يعني لا ماتريس دو باساج من في بريم هي لا ماتريس دو باساج من في البيتا، و عاوتاني باساج من بيتا لفي بريم غولاسيون دو شال افيك بيتا. دونك هي ديجا هنا عاطينها ما عرفتش عاطين ان هاد بي ديال بيتا في بريم ايكالا بي ديال بيتا في. دونك عوضوها هنا ردوها بي ديال بيتا في وداروا عاوتاني لا غولاسيون دو شال باش هذا سون بي ديال بي ديال يعني لا ماتريس باساج من اون باز لنفس لا باز عاوتاني راه هي اي ان. ديجا كنا درنا هاد ليكزومبل هذا بلا ماتريس، يعني كون كانت هادي هي لا باز الاولى وهادي هي لا باز الثانيه غادي تعطينا لا ماتريس ايدونتيك. ولكن هاد السطر هذا يعني اللي خدموا به ما عرفتش مين جابوه. الو ما عرفتش صراحه منين جابوا هاد السطر هذا، انا ما عرفتش منين جابوه. شي واحد عنده شي فكره عليه؟ تحت مهم تحت. اي دونك غادي ندوزو للشي الاخر. لا سورجيكتيفيتي عاوتاني نفس الشيء. لا سورجيكتيفيتي خداو خصنا شاك اليمون من هاد لونسومبل d'arrivée خصو يكون عنده ان انتيسيدون في لونسومبل دو ديبار. دونك سي appartenant à l'ensemble d'arrivée, donc si appartenant à l'ensemble des matrices injectives des fonctions linéaires injectives, on pose f l'application linéaire associée à a. يعني بحال A c'est une matrice, donc m dièle f égale à a par rapport à la base bêta. Donc a égale à m bêta de f. Comme a est inversible, alors f est bijectif. Comme a est inversible, alors f est bijectif, et donc phi égale à f dièle bêta. Et je suis une base de E. ما فهمتش الصراحة هاد المونستراسيون بروز والله حرام. المهم خصكم غير تعرفوا يعني اون غرو ان هاد الجروب دي فونكسيون لينيير inversible c'est une application bijective. Et donc سمحولي ها واحد l'exercice عاطين سوا بيتا لا باز كانونيك وعاطينا لا باز هاد لا باز الثانيه هي هادي une autre base. On considère le vecteur هذا les coordonnées de U dans phi. يعني بحال غادي نكتبوا U en fonction des combinaisons linéaires ديال les vecteurs qui constituent phi.
دونك هنا عندنا moins 1